السلام عليكم وبداية فيديو جديد. طبعا يا جماعة بتأسف عن الغياب الطويل اللي هو لمدة شهرين. طبعا يا جماعة أنا بتأسف لكل واحد كان مستني فيديوهات تنزل، بس أنا آسف والله. كنت في العام يعني طبعا مشغول في العام الدراسي، وامتحاناتنا خلاص امتحاناتي قربت، فبعتذر لكل واحد مستني فيديوهاتي. والحمد لله وصلنا 29 مشترك، بشكر كل واحد عمل اشتراك في القناة. طيب نبدأ النهاردة شرحنا عن الفيديو. إن شاء الله هنحمل لعبة صابواي مهكرة. تمام. طبعا احنا شرحنا في الفيديو اللي فات ان احنا هنستخدم جوجل. اول حاجة نخش على جوجل. طيب نكتب فوق نكتب فوق كده اهو تحميل لعبة صابواي اهي مهكرة. تكتب بقى في دي، خلي بالك من دي كويس، مهكرة. تكتب من ميديا اهم حاجة، من ميديا فاير. تمام اهي دي، بص اهي اللي قدامك دي، تحميل لعبة صابواي مهكرة من ميديا فاير. اهم حاجة لازم تكتب من ميديا وتروح داخل على الموقع، هيجيبك للموقع اهو. سيبك بقى من الفيديوهات دي كده، خلاص خالص. تنزل اهو، هتيجي عند ده الرابط ده، تحميل اي بي كي مود. تمام، فتروح دايس عليه. طيب هيفتح لك الصفحه بالشكل كده، هتنزل طبعا اهو، هيفتح لك الصفحه بالشكل ده. هتنزل كده، هتلاقي صورنا كده، تنزل هيجيلك هنا بيقول لك رابط تحميل داونلود صابواي سيرفيس اي بي كي مود. تمام، فتروح دايس عليه ضغطه، هتدوس عليه عادي. تمام، هيجيبك برضو لنفس الصفحة. هتنزل تاني، هتروح جاي برضو على نفس الرابط وتروح دايس عليه تاني مرة اهو. خلصنا كده، فجاب بعد ما خلصنا عملنا مرتين كده بالظبط. ده الموقع. تمام، هتروح دايس على الداونلود اهو، بيقولك your download is starting، بيبتدي اهو يحمل. تمام، فبعد ما اهو هيوريك اهو، جاب لنا الموقع. هندوس عليها برضو تاني، هو عملها لوحده. هندوس عليها تاني اهو، قد يحل. سيبك بقى من المكتوب ده، فتروح بجيب لك دي، تروح دايس موافق على طول. بعد ما تدوس خلاص هيكون كده بيبتدي يحمل اهو، جار تنزيل الملف. فهتنزل اهو، تروح دايس للرابط، تيجي عند الرابط اهو هيجيبنا الرابط دلوقتي. حاولنا الرابط بالظبط. طيب اول ما هيحولنا للرابط دلوقتي. يلا بقى، يلا مش عايزين نطول. طيب هو بعد ما يحاول يعني يعمل هاجي ارجع لكم بعد ما يحولنا الرابط على طول. طيب يا جماعه، بعد ما رجعت اهو، هو الملف دلوقتي اتحمل، فانا هوريكم التهكير بعد ما اللعبه تنزل. طيب هسيبكم لحد ما اللعبه يعني، هقطع الفيديو اللعبه تنزل وبعدين هرجع لكم تاني، انتظروا. ورجعنا يا جماعه بعد ما اللعبه نزلت زي ما انتم شايفين اهي اللعبه اهي. تمام اهي حطينا كده. تمام، طيب نخش اوريكم بقى اللعبه عامله ازاي بعد ما نفتحها كده على طول. طيب ده اعلان نقفله. ايه ده بقى؟ معلش، ده انا غلطت في البدايه. يلا على طول دوس بلاي. لو جالكوا بالشكل ده يا جماعه دوسوا بلاي. معلش انا افتكرته اعلان، ده طلعت بيقولك بيدخلك على اللعب، فلو جالك دوس على طول بلاي اهو. بيتعمل
طيب دي بقى شوية حاجات بيقولك هتظهر لكم دي دلوقتي. الحاجات دي دوس، سيبك منها، فكك منها، اخرج منها عادي اهي. تمام، هي بتحمل دلوقتي اهي، بتشتغل. تمام، هي بتحمل دلوقتي. طيب يا جماعة، عقبال ما هي تحمل احب اقول لكم ان في ان شاء الله بكره باذن الله بكره هينزل فيديو جيمنج. يعني هو مش هيبقى فيه فيديو بكره عن مش هيبقى فيه فيديو بكره ان شاء الله عن فيديو جيمنج. يعني هنجرب لعبه كده مع بعض، ومش هقول لكم دلوقتي عشان ما احرقلكوش الفيديو. انتظروا الفيديو بكره ان شاء الله، هيبقى تقريبا الساعه تقريبا 4 العصر. 4، ايوه 4 العصر تقريبا 5 على حسب. المهم هنا بقى بعد ما فتحت بيقولك العمر كام. انا مواليد 2007 شهر فبراير، ماشي. شهر 1 مواليد 2007. تمام. هنجرب بس كده تجربة للعبة عشان بيقولوا لازم تجربها. المهم هنسيبها بس وهي مع نفسها أصلا. اللي بص الرسالة دي متحركش جامد. طب هو عامة بيعلق عندي شوية، فأنا عندي مشكلة شوية بس بسيطة كده في إن هو هتلاقيه بيعلق كده كام دقيقة الدنيا هتشتغل لوحدها. طيب أنا هشوف بس المشكلة دي وهرجع لكم تاني عشان بصراحة جميل. طيب أنا شغلت دلوقتي أهو بعد ما اشتغل، اللعبة شغالة تمام أهي. تمام، فاحنا سيبنا من الكلام ده كله بقى ونخرج اهو. أهم حاجة نشوف التهكير. هو برضه عايز نجرب، يعني هو طب ماشي خلينا نجربها. هو عايز نجرب الأول يعني بيختبرني، يعني بيعلمني اللعبة. تمام، فدايما بنلعب كده. طبعا هدوس على الشبكة هنا عشان نشوف كل حاجة. برضه هضطر كمان يعني ماشي. عشان كده أول حاجة نعمل لها لود. تمام، حلو. طيب احنا بقى هنحاول تقريبا نخلص المكان. بس كده خلاص. بعد ما خلصته ماشي. وزي ما انتم شايفين يا جماعة بعد ما اللعبة اتهكرت اهو زي ما انتم شايفين. طبعا هاكر جامد بس ما شاء الله يعني هاكر بقى عليه حلو. طيب تعالوا بقى نجرب نشتري بحاجة. نجرب كده نشتري. ماشي. طبعا شخصيات اشكال والوان حاجات جامدة. هي كل الشخصيات اساسا مفتوحة، ففي مفيش اي مشكلة. تمام، مفيش اي مشكلة. طب ثانية بس يا جماعة. بس يا جماعة هو ده الهاكر زي ما شفت النهاردة. هي بس كده ده اللي كان موجود. تمام، هكتفي في وصلنا لنهاية الفيديو، يا رب يكون عجبكم. متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، وإلى اللقاء في الفيديو الآخر.